السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم أحبائي الأعزاء في هذه الحلقة الجديدة تاع اليوم. كيف ما عودتكم دائما وصفات طبيعية وصحية وغير مكلفة. هذه الوصفة هذه تاع اليوم خاصة بتقوية ديال المناعة، يعني كتقوي المناعة وكتحد من أعراض الحساسية، وخاصة في فصل الشتاء، يعني السيلان ديال الأنف ولا حتى الناس اللي مصابين بالسعال ولا جفاف الفم، ولا كاين بعض الناس اللي كيكون عندهم كيعطسوا بزاف، يعني العطس. هاد الوصفه هذه غادي نحتاجو فيها جوج ديال المكونات. غنحتاجو فيها الكركم خام، يعني عواد ماشي كركم مطحون. غادي ناخذوا واحد الكميه ديال الكركم مطحون. يا ريت احبائي الاعزاء دائما فاش تبغيو تستعملوا شي وصفه طبيعيه، يا اما البشره ولا تناولوها، دائما تاخذوا الحاجه يعني خام، يعني عواد او حبوب، وطحنوها باش تعرفوا انكم كتناولوا شي حاجه صحيه. ما عمركم ما تستعملوا في التناول ديالكم او في التجميل ديالكم شي ماده تاخذوها مطحونه ما تعرفوش شنو كتناولوا فيها. هذه نصيحه ديالي لكم احبائي الاعزاء، باش حتى الوصفه هي تعطي المفعول ديالها بشكل طبيعي. هذه الوصفه تاع اليوم كيف ما قلت لكم غنحتاجوا فيها الكركم عواد، وغادي نحتاجو فيها عسل النحل. الطريقه ديال التحضير ديال هاد الوصفه احبائي الاعزاء سهله. غادي ناخذوا نص كيلو ديال العسل الحر، يعني العسل ديال النحل يكون حر، وغادي نحتاجوا واحد 6 المعالق ديال الكركم يكونوا كبار، 6 المعالق كبار مع نص كيلو ديال العسل الحر. وغادي نحركوا المكونين بجوج حتى يندمجوا مع بعضياتهم مزيان. والطريقه ديال الاستعمال ديال هاد الوصفه هذه غتبداو تاخذوا معلقه صغيره في الصباح من هاد الخليط. فاش تخلطوا هذا الخليط يا ريت انكم تستعملوه في شي قرعه، يعني في شي قنينه ديال الزجاج، تحكموا الاغلاق ديالها مزيان وتحطوها في شي مكان ما يكونش مكان بارد بزاف، يكون غير في المطبخ عندكم. تحطوها احبائي الاعزاء وتغلقوها، تحكموا لها الاغلاق ديالها مزيان باش ما يدخلوش ليها الميكروبات ولا البكتيريا. استعمال هاد الوصفه هذه كناخذوا معلقه صغيره في الصباح، يا اما مع الحليب ولا الشاي شي حاجه دافيه، وكناخذوا معلقه في العشيه بنفس الطريقه مع شي حاجه دافيه. واللي يقدر يستعمل انه يتناولها مع الماء دافي ممكن يديرها مع الماء دافي. هاد الوصفه هذه كتاخذ 2 المرات في النهار، معلقه صغيره في الصباح ومعلقه صغيره في العشيه. مع الاستمرار ديال هاد الوصفه هذه الفوائد ديال الكركم هو مفيد بزاف للجسم ديالنا، وكيطهر الجسم ديالنا من بزاف ديال الميكروبات والجراثيم. أما بالنسبة للعسل الحر فهو غني عن التعريف، يعني مفيد للجسم 100%. كنتمنى منكم أحبائي الأعزاء اللي ما فهمش شي حاجة أو لا كنتمنى أيضا اللي يحتاج شي وصفة، يعني واخا يكون في أي وقت مرحبا بكم. ممكن نجاوبكم يا إما بالفيديو ولا نجاوب في نفس اللحظة، نجاوب عليه كتابة، نعطي وصفة كتابة ماشي مشكل. مرحبا بكم في أي وقت. أنا كنقولها يعني الجهد ديالي ولا المجهود ديالي كنديرو باذن الله. غادي واخا نساعد باي وسيله. الانسان الدال عن الخير كفاعله، يعني الانسان الا احتاج شي وصفه واخا ما يقولش راه الليل ولا يقول ما نصدعهاش ولا يقول شي حاجه، بالعكس مرحبا بكل المشاهدين وكل الناس، مرحبا بهم. واللي يقدر يدير الخير يديرو. وكنتمنى منكم احبائي الاعزاء انكم ما تبخلوش عليا بالتشجيعات ديالكم والدعوات ديالكم. وكنتمنى منكم ايضا انكم تنضموا لي القناه وتشجعوني باللايك باش دائما يوصلكم الجديد. والى اللقاء في حلقه قادمه باذن الله.